السمنة أخطر الأمراض التي تصيب الإنسان. السمنة مرض يؤثر على صحة الإنسان، يؤثر على جميع خلايا الجسم، فلا بد لنا أن نعي جيدا كيف نتخلص من السمنة. كتير بيقولوا احنا حاولنا، جربنا، عملنا المستحيل، ولكن كل ده باء بالفشل. كل المحاولات خاسرة وليس منها نتائج إيجابية. ولكن النهاردة أنا جاي علشان أكلمكم على منتج خطير بمعنى الكلمة، منتج حقيقي، منتج نتحدى بيه الدنيا كلها. البعض بيقول مش قادر أمنع نفسي عن الأكل، يعني الناس أو في نوع من الناس، وده الغالب، بياكلوا كتير، واللي بياكل كتير هيجمع دهون كتيرة في جسمه، وخصوصا لو مش بيتحرك أو مش بيبذل مجهود عضلي وبدني. يعني أرد وأقول هو أنا لو مش هقدر أعمل رياضة مش هخس؟ كل ديت أسئلة بحضراتكم بتتكلموا عنها. باكل كتير غصب عني، ما بقدرش اتحرك، ما اقدرش اخرج من البيت، هلعب رياضه امتى وازاي؟ ما عنديش المكان المتاح ان انا امارس فيه رياضه، ما طبيعه حياتي ما ببذلش مجهود عضلي ولا بدني، اذا انا ما فيش حل عندي للسمنه. لا، هقول لك تعالى النهارده ان شاء الله هعرفك ازاي تخس، وهساعدك ازاي وينزل وزنك من 8 ل 12 كيلو، وده اكيد وبدون اي اثار جانبيه. مجموعه من الاعشاب الطبيعيه الامنه اللي هتنزل وزني وانا باكل كتير، وانا ما بلعبش رياضه، وانا ما عنديش اراده. هي هتساعدك على كل ده، هتحرق الدهون وتنزل الميه الزايده وتحرك الفضلات الموجوده في القولون الراكده. باذن الله هينزل وزني من 8 ل 12 كيلو، ودي نتائج اكيده وحقيقيه، ومش بنقوله كلام. معانا حالات كتيره جدا جدا بفضل الله كنا سبب ان هي نزلت في الوزن. حاله من الحالات وهي نايمه على السرير، وده كان وكيل لنا سابق في دوله الجزائر، والدته وهي نايمه نزلت 9 كيلو، 9 كيلو في شهر واحد، وده دايما المعهود عندنا، ده حد ادنى. مسنه، ست مسنه، قاعده على السرير دايما بتتفرج على التلفزيون، عندها اللي يجيب لها ويودي لها كل حاجه، ولكن كان وزنها زايد. ابنها قال لها الدكتور ماجد منتجه عامله اللي نجربه. جربه بعد كده بفضل الله كان 9 كيلو خلال شهر واحد. ودايما بنقول ان كل كلمه بنقولها لحضراتكم نتائجها اكيده بفضل الله عز وجل. مجموعه التخسيس تاخدها الحامل والمرضعه ولا خوف عليهما، مفيش اي مشاكل، نقدر نتناول المجموعه بشكل صحيح. عباره عن كبسولات من الاعشاب، وشاي من الاعشاب او اعشاب بودر، وكريم تخسيس من الزيوت الطبيه والعطريه الطبيعيه. نتائج اكيده ومحققه مع مجموعه دكتور بحر للتخسيس. وزنك هينزل وبتاكل اللي انت عاوزه، وبدون رياضه وبدون همه وعزيمه نساعدك على كل ده ونحقق لك المعجزه اللي انت عاوزها. كل ما عليكم انكم تتصلوا بينا اي مشكله عندك. احنا عندنا فريق طبي متكامل، عندنا شركه ادويه عشبيه تتعامل مع كل المشاكل اللي حضراتكم بتشتكوا منها. ما عليكم الا انك تتصل وتقول مشكلتك. عندنا فريق مدرب على اعلى مستوى هيرد عليكم ويوصل لنا كل اللي انتوا عاوزينه. تابعونا هتلاقوا كل اللي انتوا عاوزينه. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفينا جميعا ويشفي مرضانا، هو ولي ذلك والقادر عليه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.